السلام عليكم، عاملين ايه؟ من ساعة ما بدأت يوتيوب لحد النهاردة وفي كومنت دايما بيتكرر وبيتعاد، وهو ازاي انت بتمنتج فيديوهاتك. فالنهاردة انا هحاول اوريكم ازاي بمنتج فيديوهاتي او اكلمكم عن الميثود والطريقة اللي انا بعملها في منتجة الفيديوهات. وهو الموضوع في الحقيقة سهل، يعني زي المرجحة الكرسي كده، موضوع سهل وبسيط. فخليني النهاردة اكلمكم سريعا عن ازاي انا بمنتج فيديوهاتي. في البدايه احب اقول لكم ان الفيديو ده برعايه شركه لينوفو. هم بعتوا لي اللابتوب ده ليجن واي 540 وقالوا لي جربوا اللابتوب ده، معمول للجيمرز والناس اللي بتعمل اديتنج والكلام ده كله، والمفروض ان هو قوي جدا. انا دلوقتي بقالي بالظبط اسبوعين مع اللابتوب ده، خدته معايا كذا حته وجربته عشان اقدر اقول لكم بالتفصيل بالظبط هل فعلا اللابتوب ده زي ما هم بيعلنوا عنه، هل هو قوي ولا لا. اول حاجه احب اتكلم عليها هي الطريقه اللي انا شخصيا بستخدمها في الايديتنج، وهي ليها علاقه او جزء كبير جدا متعلق بالتصوير. فانا بستخدم حاجه اسمها شوت تو اديت، يعني ان انا بصور وانا حاطط في دماغي اصلا انا هاديت الفيديو ده ازاي. وده في الغالب يعني بيساعدك جدا وبيفرق معاك قوي وانت بتاديت الفيديو، بيسهل عليك نص الطريق اصلا. فالطريقه دي هحاول اشرحها لكم على الفيديو الاخير اللي نزل، اللي هو مقبره الغطاسين. فالفكره نفسها مش في المونتاج نفسه، يعني انا مش جامد قوي في المونتاج، لا انا على قدي خالص، ولكن هي الفكره في ان انت بتفكر في الحاجه اللي انت هتصورها قبل ما تصورها. اول حاجه الناس اللي بتسال انت بتستخدم برنامج ايه للايديتنج، انا بستخدم برنامج ادوبي بريمير. كنت الاول بستخدم برنامج اسمه سوني فيجاس، ده اول برنامج اشتغلت عليه. وده هيجيبنا لاول حاجه عايز اقول لكم عليها في المونتاج بتاعي، وهي الاختصارات. في زراير معينه ممكن تختارها تسهل عليك العمليه تماما بتاعه الايديتنج، وده اول حاجه واهم حاجه، وهي ان انت تعمل شورت كاتس او اختصارات في الكيبورد عشان تسهل عليك الانتقال والقطع والكلام ده كله. تاني حاجه بجيب كل الفيديوهات اللي انا مصورها، وغالبا بتبقى في فولدر واحد زي مثلا فولدر دهب ده، وبتبقى مترتبه بترتيب معين. يعني مثلا تصوير اول يوم في فولدر، تصوير تاني يوم في فولدر، تصوير تالت يوم في فولدر، تصوير الكاميرا اللي هي الجو برو اللي هي غالبا المشاهد اللي تحت الميه في فولدر لوحدها، تصوير مشاهد الدرون او تصوير صور عاديه، كل دي في فولدرات مترتبه، بحيث ان انا عارف اول ما اجي امنتج انا همنتج ايه الاول. اول جزئيه في البروجكت زي ما انتم شايفين هي الانترو دايما بحاول فيه ان انا اختصر، في نفس الوقت احط فيه نبذات بسيطه من الفيديو تخلي الشخص اللي بيتفرج يبقى عارف الفيديو ده هيبقى عن ايه. انا سافرت من القاهره لدهب بالباص 9 ساعات عشان اعمل حاجه واحده بس، عشان اغطس في اخطر مكان في العالم، مقبره الغطاسين، البلو هول. في الغالب انا بمنتج الانترو ده اخر حاجه خالص، بكون بقى خلاص منتجت كل الفيديوهات وعرفت ايه راح فين. اجي بقى في الاخر خالص اعمل الانترو ده، بيبقى غالبا تجميع من حاجات معينه في الفيديو، واقدر احطها في الاول عشان اطلع بالشكل اللي انا عايزه. حاجة مهمة محتاج تعرفها قبل ما تفكر اصلا ان انت تعمل اديتنج او مونتاج على اي لابتوب او اي كمبيوتر، هي فكرة الامكانيات بتاعت الجهاز. اولا برنامج زي ادوبي بريمير بيحتاج جهاز قوي عشان يقدر ان هو يedit عليه، وغير كده لما بتيجي ترندر يعني تطلع الفيديو من البرنامج بتحتاج برضو جهاز قوي عشان يقدر يرندر. فالعملية كلها يعني محتاجة رامات كويسة، محتاجة بروسيسور كويس، محتاجة كارت شاشة كويس عشان يقدر يستحمل كل الجرافيكس وكل الشغل اللي بيتعمل على ادوبي بريمير. ودي حاجة من الاساسيات بتاعة اللابتوب ده اللي هو ليجن واي 540، ان هو اصلا لابتوب السبيكس بتاعته عالية جدا لدرجة ان انت تمنتج عليه بسهولة. يعني هو اصلا اللابتوب ده معمول للجيمرز، الناس اللي بتلعب جيمنج، وفي نفس الوقت انت لو شخص بتعمل اديتنج زي اللابتوب ده بالنسبه لك هيبقى عالمي. البروسيسور بتاعه من انتل i7 9th generation، وفيه 16 جيجا رام، وكارت الشاشه جي فورس ار تي اكس
2060 اللي هو يعني انت من الاخر كده معلم، جيمنج شغال، اديتنج شغال، مفيش بقى العناء بتاع ان اللاب يحصل لاج او مش عارف ايه او الكلام ده كله، لا الدنيا عليه والشغل عليه حلو جدا. ده اللابتوب بتاعي وده اللابتوب بتاع لينوفو. في الحقيقة انا ما قدرتش يعني ما قارنش ما بينهم، لان انا اللابتوب ده انا جايبه مخصوص للايديتنج. خلينا نقول ان اللابتوب ده اولا مش براند معروف، لا انا اللابتوب ده انا مجمعه، فحاطط فيه اقوى بروسيسور، حاطط فيه احسن كارت شاشة، حاطط فيه رامات عالية جدا، كل الكلام ده كله على اساس ان هو لابتوب يعني عمره ما هيقف على حاجة، وفي الايديتنج هيبقى حلو جدا معايا. لما جيت بعتولي اللابتوب ده وعرفت ان سعره ربع سعر اللابتوب ده، فتوقعت ان اللابتوب ده بأمانة يعني مش هيعرف يأدي نفس الأداء بتاع اللابتوب ده. قلت وش مش هيعرف يتعامل مع الفوتج اللي هي ال 4K او ال 2.7K، ولكن الصراحة اتفاجئت يعني، والله بجد اتفاجئت، وخلاني كمان حاسس بان انا اتضحك عليا، يعني ان انا دفعت المبلغ ده في اللابتوب ده عشان اجمعه واطلع حاجة قوية، مع ان انا كان ممكن اجيب حاجة زي كده بسعر اقل بكتير وفي نفس الوقت بتعمل نفس الاداء او اداء قريب جدا من اللابتوب ده. وده اللي خلاني الفترة اللي فاتت دي خدت اللابتوب ده معايا اللينوفو وسافرت بيه دهب وشرم الشيخ، وكنت بمنتج عليه، وحلاوته صغر حجمه، يعني هو مقارنة باللابتوب ده صغير جدا وفي نفس الوقت سهل ان انت تاخده معاك في اي حته، ففرق معايا جدا الفتره اللي فاتت دي في الشغل بتاعه، ولكن في نفس الوقت يعني حسسني ان انا ضحك عليا. من الحاجات اللي انا بحاول اعملها في المونتاج ان انا دايما اخلي في قصه فيها تسلسل. يعني مثلا فيديو دهب ده لو اتفرجتوا عليه هتلاقوا ان في الاول خالص انا بقول الانترو، بعرف الفيديو هيمشي ازاي او ايه اللي هيحصل في الفيديو. المكان جميل، الناس بتقول عليه كلام جميل جدا، ولكن في حالات كتير وفاة. فالنهارده هنحاول نكتشف الناس دي ماتت ليه او ايه سبب الوفاة، وفي نفس الوقت انا كمان هحاول اغطس في البلو هول. بعد كده اول القصة هي ان انا محتاج ارجع تاني عشان ابدأ اراجع الحاجات اللي انا اتعلمتها في الغطس، وبعد كده بغطس غطسات اولى وتانية عشان اجهز نفسي للغطسة الاخيرة اللي هي البلو هول. وفي وسط الكلام ده كله بيحصل ان انا بتكلم عن البلو هول بطريقة غير مباشرة، سواء بعمل انترفيو مع حد او بروح مكان استكشف حاجة، وفي نفس الوقت لحد ما بنوصل للبيك اللي هو اقصى حتة بيصعد فيها الفيديو، هي اللقطة اللي انا خلاص بروح اغطس فيها في البلو هول وبستكشف بنفسي الغطس في البلو هول. وهنا كده يعتبر الفيديو او التسلسل بتاع الاحداث ماشي كده اهو. فهو ده الاسلوب اللي انا بمشي بيه في الايديتنج عشان اقدر برضو اقول القصة او احكي القصة بالمونتاج وبالفيديوهات اللي انا صورتها. طبعا بما ان اللابتوب ده هو لابتوب جيمنج في المقام الاول، فدي الصراحة بتسبب لي مشكلة كراجل بيشتغل اديتنج، لان انا في بعض الاحيان بلاقي نفسي رحت قافل الايديتنج وبقعد بقى ايه العب العاب. فطبعا الناس الجيمرز هينبسطوا اخر انبساط باللابتوب ده، وفي نفس الوقت الناس صناع المحتوى اللي زيي هينبسطوا برضه، يعني هيصنعوا محتوى ويلعبوا في نفس الوقت. وبكده اكون سريعا قلت لكم عن يعني حاجات بسيطة في الايديتنج والمونتاج اللي انا بعملهم. زي ما قلت لكم في الاول الفيديو انا مش بعمل حاجات واو ولا اي حاجة، بالعكس يعني انا المونتاج بتاعي سهل جدا وبسيط مفيهوش اي حوارات، ولكن هي الفكرة كلها في الايديتنج في التصوير. وانت بتصور انت عارف هتأديت الحاجة دي ازاي، او بتصور الحاجة عشان توظفها عشان تنقل القصة كاملة مش اكتر. وبالنسبة لللابتوب ليجن واي 540 انا صراحة يعني شايف ان هو لابتوب يصلح سواء لحد بيلعب جيمنج ومحترف جيمنج او بيحب الجيمنج فهيدوس معاك، او شخص زي بيحب الاديتنج وشايف ان هو محتاج لابتوب قوي يقدر ان هو يدوس معاه، فاللابتوب كان قوي جدا. وبما اننا اتكلمنا عن الجيمرز والناس اللي بتحب الجيمنج، ففي بطولة ليج اوف ليجندز دي معمولة بالمشاركة ما بين انتل ولينوفو، هسيب اللينك بتاع تويتش تقدروا تتابعوه في الديسكريبشن. وده كان فيديو سريع انتوا طلبتوه، فيا رب يكون عجبكم، وان شاء الله باذن الله الفيديو اللي جاي فيه مفاجآت وحاجات حلوة ولطيفة، فاشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.